والفلسطيني أولى القبلتين وثالث حرمين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، والمجد والخلود لشهدائنا الأبرار في فلسطين. شوفوا وجوه الخير، ها ولا قلت لكم باللي بالماضي ريح. هذه la liste تاع الفرق اللي راح تلعب معنا كأس العالم إن شاء الله 2026، وهذا هو الهدف تاع بالماضي اللي هو التأهل إلى كأس العالم. كان عندنا 10 matchs، déjà ربحنا 2 ماتش، عندنا 6 points، بقاو لنا 8 مباريات. بالماضي نهار اللي قال لكم في 2019 نجيب لكم la Coupe d'Afrique جابها لكم، parce que كانت الناس لاهية ما كانش على بالها باللي بالماضي راه يخدم et tout. الحمد لله كانوا لاتين بالحراك المبارك واليوم قعدوا لنا. donc خاوتي نفهمكم واش صرا exactement. قبل من المباراة تاع موريتانيا، يعني la veille، ولا نبداوها بتاع بوركينا فاسو. تاع بوركينا فاسو كي كانوا يلعبوا وماركيو بوركينا فاسو، واحد من staff، وبعد نقول لكم اسمه كما العاده، واحد من staff قاعد يتفرج الماتش وقاعد يتفرج الماتش ويهدر مع ماشي مع Hervé Renard، قاعد يهدر مع المسؤول تاعو الاخر à côté ويقول له وجد روحك بالماضي راح يتنحى. هذه اولا، هذه في الماتش تاع بوركينا فاسو. troisième match اللي هو مع موريتانيا، واش صرا؟ la veille تاع les entraînements، وانا متقربه جدا من اللاعبين وعلى بالكم بها، فهمتوا؟ انا n'existé قبل ما يكزيستي هما. المهم لاعب شاب، لاعب شابه، ما قلت لكم شيبي، قلت لكم شاب، يعني من les jeunes تاعنا وصغير، ولاعب ancien من les anciens تاعنا وقديم قديم في المشوار تاعو الكروي. هدر معاهم، جبدهم، كان صادي واقف l'entraînement هكذا، راح ليهم في وذنيهم تمتم لهم، قال لهم اسمعوا هذا l'entraîneur ما فيهاش، قالها بالفرنسي ونتحداك صاديه، قال لهم هذا l'entraîneur il est nul وما يديكمش بعيد، رابح ولا خاسر حنا راه رايح رايح. الاخرين تشوكاو وكملوا في l'entraînement تاعهم. déjà ال moral هنا فسد. وكتاش عرف بالماضي الحكاية هذه؟ كي كانوا طالعين في الطيارة. déjà اولا هذيك تاع هدر معاه بعد الماتش وقال له باللي راني رايح، هذيك راهي كذبه في الكذبة، فهمتوا؟ واش صرا كي كانوا طالعين في الطيارة؟ قالوا له coach ها واش قالنا فلان رئيس الفاف، ما نقدرش نقول اسماء pour le moment، فهمتوا؟ تشوكا بالماضي. وين زاد تشوكا تاع الصح؟ كي وصل لقى تويتر تاع خوتي، فهموني يرحم والديكم، يا وجوه الخير فهموني برك يرحم والديكم. هذا تويتر اللي داروا صادي، هذا تويتر اللي داروا صادي، فهموني برك بأي حق. ويعني الإنسان الإنسان احنا les Algériens ما راناش on est pas ما راناش حابسين في ريساننا، فهمتوا؟ احنا المواطن الجزائري ما تقدرش تهفو. نهضر بالدارجة parce que كون نبقى نتكلم باللغة العربيه. تويتر تاعو وين راه؟ وين سنة ندير نواظري parce que مانيش نضوي. تويتر تويتر تويتر، attends، تويتر تاع بالماضي، مش تاع بالماضي، تاع الله لا تربحوا. كون je trouve pas التويتر تاعو؟ عندك تويتر تاعو؟ bon تويتر راكم كاع شفتوه. شنو حبيت نحطو باش الناس ما يقولكش ظلمناه ولا، فهمتوا؟ يعني ها non ماشي هذا، اعطونا تويتر اللي راه ثماك عندكم. المهم تويتر اللي داروا ال président، je pas نهضر اسمه، المهم اللي داروا ال président هذاك تويتر غلط 100%. وعلاه؟ لو كان جا صح هدر معاك بالماضي يا اخي، كان هدر معاك صح بالماضي، كيفاش تويتر تحطو à titre personnel au lieu تحطو في la fédération، يعني في le site تاع la FAF؟ هذه اولا. ما هدر معاك، ما قال لك راح نستقيل ما والو، هدر معاك زوج كلمات صح كي كانوا داخلين في l'hôtel، هدر معاك قال لك باللي لازم تروح، قلت له، قالوا بالماضي non، انا الهدف تاعي هو التاهل الى كاس العالم، وقال لك ما نروحش، انا باقي على راس الطاقم، يعني ادرب الفريق الوطني. انتيا تحرشت مع les bien sûr صحافة العار وطلقت هذاك تويتر اللي دار قنبلة والناس فاقت في 24 ساعه، ما فقناش 48 ساعة ما فقناش. وبعد الناس طرحت السؤال كيفاش انتيا تحط تويتر على التويتر تاعك شخصي والمفروض. وزاد واش قال له جو الخير؟ قال له قالوا لك من الفوق، على بالك باللي حبس بالماضي وخزر فيه هكذا، قال له قال لك من الفوق. شنو هذه تاع الفوق؟ هذه تاع الو تاع الفوق، كاش من هذه الحكاية كاع. ان شاء الله حنا دايرين نداء الرئيس الجمهورية وراهي رجال الخفاء راهم قاعدين يخدموا في خدمتهم، والرئيس الجمهورية déjà هدر على المؤامرة ونعاودها. بالماضي ان شاء الله ما يروحش. كما قلت لكم le seul اللي قادر يقول له تروح الاقالة هو الرئيس الجمهوريه. Bien sûr الشعب الجزائري. انا حبيت راكم شفتوا كاع من كامل التواطؤ تاع الصحافة العار والاستحمار. حبوا يستغباوا الشعب الجزائري عن طريق التواصل الاجتماعي، اللي راهم قاعدين يديروا حمله شرسة ضد هذا الانسان المخلص اللي هو بالماضي، وكانه صهيوني يعاملونه. انا هكذا عرفت، وكانه صهيوني. كيفاش انتم تجي تكذبوا بينا؟ السيد قبل ما يروح la Coupe d'Afrique 3 mois قاعدين تنيغوسيو مع les soi-disant les المدربين. والله يا كي تقولوا لي زيدان نحب تدغدغوني باش نضحك. المهم، كيما راكم على بالكم، كانوا يحوسوا على entraîneur واحد، واللي راه يقول هذاك حفيظ دراجي، اللي راه يقول العقد بين بالماضي والشعب الجزائري هو عقد معنوي. حبيت نسقسيك انت يا دراجي، انت يا كي كنت رئيس قسم التحرير في التلفزة الجزائريه، كنت تخلص ولا كنت عقد معنوي؟ انتم اللي كان يخلص الملايير الممليره كان عقد معنوي. وانا قال لي واحد، قولي له هذه الكلمة صوفيا، parce que راني ماركيتها. قالوا لي est-ce que تقدري تقولي لحفيظ الدراجي اذا عن طريق ابواق البلاطوهات، خلينا من ها شحال كان يخلص جورج ليكانس وشحال كان يدي صاحبك رابح ماجر، وقول لنا ثانيا اخيرا الامتيازات اللي ديتها تحت الغطاء الوطنية كم تبلغ المساحه؟ Apparemment عطاوك اراضي. المهم، انتم راكم تلعبوا على الناس وتشوهوا في الصورة تاع بالماضي وتكرهوا فيه الناس، وراكم تقولوا له باللي تلعبوا له على الوطنيه. ما فرقش، انا اخر واحد فيكم الصحافي تنحي له دينار من la paye تاعو يقلب الدنيا. كيفاش اليوم انتم لعله احنا نقولوا باللي يا سيدي بالماضي طلب حقه؟ حرام واحد كي يطلب حقه. حنا درك الشعب الجزائري راهو فاق الحمد لله. وديروا مليح في بالكم خاوتي، حنا رانا رايحين la Coupe du monde، وهذو عملاء المخزن وعملاء بني الصهيون، خاصة المخزن، راهم يديروا كلش باش يمحوا اسم الجزائر. والدليل على ذلك ما جرى في la CAF، وحاليا كل الناس شافت فضيحة تاع la CAF، انه ركراكيه، انه المدرب تاع المروك تاع المخازنيه، حكموا عليه ربعة مقابلات و45 ألف أورو ولا دولار، و3 أيام بعدها نحاوها. وكاين واحد يعني نحترمه اللي دار النداء هاوليك، قال لكم إذا كنتوا رجالة، إذا كنتوا vraiment صح، علاش ما تهضروش على، علاش الصحافة لا تتكلم على ما حصل في محو في اللي محاولوا العقوبة؟ علاه ما تهضروش عليها يا صحافة البلاطوهات تاع الخرطي، يا أهل السمع والبصري؟ أين أنت أيتها اللجنة السمع والبصري؟ وش بيكم أخوتي؟ وعلاش مخلينا تبادل هكذا؟ راهم يستشفاو فينا إلا بني الصهيون المخازنية. يعني وعلاش إنسان كيما هذا طيب خلوق يخدم في خدمته وقال لكم 6 points باش نشاركوا la Coupe du monde، وعلاش حبيتوا تنحوه؟ يعني وبالماضي باذن الله، باذن الله ما يروحش اذا bien sûr الشعب راه d'accord. هو normalement 90% الشعب راه d'accord، وخاصة رئيس الجمهورية هو المسؤول الاول. وبالماضي اذا راك تشوف في هذا ال live، راح نقول لك حاجة واحده: لازم لك conférence de presse. هذا الناس واش داروا له؟ هذا الناس حب يفضحهم، منعوه منعا باتا، دخل بلاده ومنعوه منعا باتا، قالوا له ما ديرش conférence de presse، وقالوا له روح سيدي موسى، وبداو ينيغوسيو معاه وهو ما حبش ينيغوسي. هو déjà نهار اللي شاف التويتر تاع ال président تاع la FAF، على بالك باللي ضربوا الجن. يعني كيف انا نهضر معاك باحترام ونقول لك يا خويا كي ندخلوا لبلادنا وهضرها في la conférence، وانت تجي دير تويتر وتقول لهم تفاهمت معاها ونيغوسيت معاه شهرين 3 اشهر؟ ما négocier معاه وما يسحقش دراهم. بالماضي راه يقول لكم باللي ما يسحقش دراهم، ويقولها باذن الله، يقولها باللي راني ما نسحقش دراهم، انا راني مدرب الفريق الوطني وسابقى بالعقد تاعي، والهدف تاعي la Coupe du monde، ونروحوا باذن الله la Coupe du monde. على بالكم دركا كاين six groupes، non، كاين neuf groupes، neuf groupes، ما كاينش match barrage، من chaque groupe يروح واحد، وحنا لحد الان ان شاء الله رانا الاولين. اش ما حبيت تقول لي؟ Voilà، وجوه الخير، راكم تتبعوا في الاحداث. ما نحبش نعطيكم كلش، فهمتوا؟ ما نحبش نعطيكم كلش parce que ما لازمش نقول كلش، خلي شوية بالماضي، فهمتوا؟ راح نشوف بعض النقاط برك. دوك بالماضي ان شاء الله راه في وضعية نفسية يعني. ما قدرتش كيفاش نقولها لكم. قلت لكم وكان خلاني نجوز ال message اللي خلاني في الواتساب تاعي كون جوزته. الله غالب، لحد الان راه قاعد يخمم مع روحه، يستنى في امر من عند راه يشوف في ايه. يشكر، voilà مش قال لي نشكر، قال لك je remercie tout le peuple algérien et son soutien. يشكر كل الشعب الجزائري اللي راهو مساندو، وقال لكم انا راني نشوف باللي يعني الشعب شعب مثقف، شعب محضر، شعب يعترف بالخير، شعب كان غاضو الحال. كاين الناس تقدر تقول 90% معاه، وتقدر هذوك الناس اللي من حقهم ثاني يبدوا بالراي تاعهم، انه بالك المسار الكروي تاعو ما ساعدهمش، انه الهدف كنا نحوسوا على كاس افريقيا اللي هو ما كانش مسطر في l'objectif تاعو الكروي، في المشوار تاعو الكروي، خاصة في كاس افريقيا. الهدف هو الذهاب بالفريق الوطني، كما هذا الفريق الوطني شاب وعنده طموحات، وهذا فريق وطني تاع 10 سنين ان شاء الله، كما كانوا يديروا الاديان اللي يكونوا فريق لمدة 10 سنوات ان شاء الله، اللي حبينا نروحوا به la Coupe du monde. قال لكم شكرا جزيلا، وينتظر التعليمات من عند اول مسؤولين في هذه الدوله، وعلى راسهم رئيس الجمهورية عبد المجيد تبون. وباش نزيد نقول لكم من هذا المنبر، راهم يضربوا في الامن الداخلي والاستقرار تاع الجزائر، وحنا رانا داخلين على الانتخابات، وما لازمش الشعب الجزائري يروح بنكسه. واذا اداه شرط، اذا وفقط اذا اداه شرط، اذا الرئيس الجمهورية حب يزيد يتقدم الى العهده الثانيه، وهو الشعب الجزائري يتمنى ذلك من اجل اتمام هو ثاني مشوار تاعو في النهوض الاقتصادي والسياسي والعسكري وكل مجالات. كاميرون سجلوا عليها deuxième but، يعطيكم الصحه. كابتك ولايتك ايطو.